السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أسأل الله بمنه وكرمه أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال، وأن يجعلنا وإياكم هداة مهتدين غير ضالين ولا مضلين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، القرآن الكريم هو كلام الله سبحانه وتعالى الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. كلام الله عز وجل فيه النور وفيه البركة وفيه الخير وفيه السعادة وفيه الطمأنينة. من عاش مع القرآن عاش سعيدا ومات سعيدا، وبعث بإذن الله تبارك وتعالى مع السعداء. نسأل الله يجعلنا وإياكم من أهل السعادة في الدنيا والآخرة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. يقول الله سبحانه وتعالى عن القرآن: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ويقول الله سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. ويقول سبحانه وتعالى: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. التدبر والتأمل والتفكر والوقوف مع آيات القرآن تعلما وتعليما وتلاوة فيها الخير الكثير، وهذا هو منهج رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الكرام، أنهم كانوا يعيشون مع القرآن واقعا ويطبقونه في واقع حياتهم، فعاشوا السعادة في هذه الدنيا لأنهم يقرؤون ويطبقون كلام الله سبحانه وتعالى في واقع حياتهم. أيها الأحبة، في هذه الليلة نتدارس وإياكم سريعا صورة من كتاب الله سبحانه وتعالى، آياتها قصيرة ولكنها عميقة وعظيمة، والقرآن كله عظيم وعميق. ولذلك يقول الله سبحانه وتعالى في هذه الصورة، وهي صورة التكاثر، يقول الله عز وجل: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. الله سبحانه وتعالى في هذه الصورة يقول لنا جميعا، للناس جميعا: ألهاكم التكاثر، أي أشغلكم التكاثر في الدنيا. اشتغلنا بالأموال، اشتغلنا بالأولاد، اشتغلنا بالحياة وبالعمائر وبالأراضي، ونسينا طاعة الله تبارك وتعالى. ولذلك المؤمن صاحب القلب الحي نعم يعمل في هذه الدنيا، يكسب المال، يعمر العمائر، يتزوج، يأتي له أولاد، ولكن كلها في يده وليست في قلبه. ولذلك لم تشغله هذه الأموال ولا هؤلاء الأولاد عن طاعة الله تبارك وتعالى. وهذا هو الصحيح، وهذا هو الذي عاش عليه صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان منهم الأغنياء، وكان منهم الفقراء، وكان منهم المتوسطي الحال رضي الله عنهم وأرضاهم، لكن الدنيا لم تشغلهم عن طاعة الله عز وجل، ولا عن الجهاد، ولا عن الطاعة، ولا عن الصلاة، ولا عن أي أمر من أمور الدنيا، وإنما كانوا يسابقون في الخيرات رضي الله عنهم وأرضاهم. وصلى الله وسلم على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. هذه الحياة. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد. هذه الحياة لا تخرج عنها، وهذا ما يقوم به الناس، تكاثر ولهو ولعب. ولكن المؤمن الحي قلبه
يتعلق بالله سبحانه وتعالى. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله. عن ذكر الله جميع الأعمال الصالحة لا تلهيكم أموالكم عن ذكر الله، ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. يخسرون حياتهم ويخسرون أموالهم ويخسرون أولادهم ويخسرون طاعة ربهم سبحانه جل في علاه إذا تكاثروا بهذه الأموال وبهؤلاء الأموال، مع أنهم سيتركونها لمن خلفهم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول عبد الله بن الشخير رضي الله تعالى عنه وأرضاه: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقرأ سورة التكاثر، فيقول صلى الله عليه وسلم: يقول ابن آدم مالي مالي، يعني همه ماله وهمه أولاده وهمه التكاثر في هذه الدنيا. يقول: مالي مالي، وهل لك يا ابن آدم من مالك إلا ما أكلت فأفنيت، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت. إما إنك أكلته وانتهى، كل يوم نحن نأكل وانتهى هذا الأكل، أو لبست فأبليت، أو تصدقت فأمضيت، أي سبقتك هذه الصدقة وهذه الأعمال الصالحة عند الله تبارك وتعالى. يقول ابن القيم رحمه الله: ليس المشكلة أن الإنسان يكثر من الأموال وجمعها ومن الأولاد ومن العمائر وغيرها، يقول المشكلة في التكاثر. وإلا في الصحابة رضوان الله عليهم كان منهم من عنده أموال واشترى الجنة رضي الله عنه، كعبد الرحمن بن عوف وعثمان بن عفان، اشتروا الجنة بأموالهم. إذا كان عندهم أموال لكنها لم تشغلهم عن طاعة الله تبارك وتعالى. إذا لاحظوا الآية التي بعدها: ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر. يعني نلهو في هذه الحياة ونذهب يمينا ويسارا ونكاثر بهذه الأموال، وفجأة حتى زرتم المقابر، يعني فجأة ويقولون فلان مات، فلان انتقل إلى الدار الآخرة، فلان نام ولم يصحو، فلان يعني جاءه سقطة قلبية. نسأل الله عز وجل أن يحسن لنا ولكم الختام. ولذلك أيها الأحبة يقول العلماء: حتى زرتم المقابر، بمعنى أن المقابر زيارة وليست إقامة دائمة. وخطأ الذي نسمعه في بعض المقالات أو في بعض الكلام عندما يقول بعض الناس: انتقل فلان إلى مثواه الأخير. القبر ليس المثوى الأخير، القبر بعده مرحلة لأنها زيارة فقط. أما المرحلة الأخيرة فهناك يوم القيامة، وأيضا هناك فريق في الجنة وفريق في السعير. نسأل الله يجعلنا وإياكم من أهل الجنة، وأن يعيذنا وإياكم من النار. حتى زرتم المقابر. ثم قال الله عز وجل: كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، أي ستعلمون متى؟ إذا انتقلتم إلى المقابر وإذا انتقلتم إلى الدار الآخرة. كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين. نحن أيها الأحبة عندنا الآن علم يقين. من أين؟ من كتاب الله ومن سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، أننا سننتقل إلى القبور، وبعدها سننتقل إلى الدار الآخرة في يوم القيامة، وبعدها سننتقل إلى فريق في الجنة وفريق في السعير. إذن عندنا علم بأن هناك جنة، وأن هناك نار، وأن هناك عذاب في القبر، وأن هناك نعيم في القبر. نسأل الله يجعلنا وإياكم ممن ينعمون في قبورهم، إنه ولي ذلك والقادر عليه. إذن كلا سوف تعلمون، ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين. سنراها جميعا، الكافر والمؤمن سنراها يوم القيامة. نرى هذه النار التي أعدها الله سبحانه وتعالى للكافرين. كلا سوف تعلمون،
ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ختم الله سبحانه وتعالى هذه الصورة بقوله ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. أيها الأحبة، نحن في نعيم نعيش في هذه الحياة وفي هذه البلاد أمن واستقرار، نسأل الله أن يديم علينا وعليكم نعمته. إذا كنت في نعمة فادرها، فإن المعاصي تزيل النعم، وحطها بطاعة الإله، فإن الإله سريع النقم سبحانه جل في علاه. هذه النعم لا تحفظ إلا بالشكر، ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. فنحافظ على هذه النعم، نحافظ على هذا الأمن، نحافظ على هذه الأمور، نسأل الله أن يديم علينا وعليكم نعمته. النبي صلى الله عليه وسلم خرج في يوم من الأيام وقد سبقه أبو بكر وعمر. خرج أبو بكر من الجوع ثم لحق به عمر، فأبو بكر يسأل عمر ماذا أخرجك؟ قال والله ما أخرجني من بيتي إلا الجوع. ما وجد عمر في بيته شيئا يأكله، فقال أبو بكر والله ما أخرجني من بيتي إلا الجوع. وهم من أكرم خلق الله بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم يخرج عليهم عليه الصلاة والسلام فيسألونه قال والله ما أخرجني إلا الجوع. ثلاثة من أعظم من خلق الله عز وجل، الرسول صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر. قال هيا بنا إلى فلان الأنصاري، فذهبوا إلى المزرعة فقدم لهم بسرا، يعني تمر لم ينجح، وتمرا وماء، ثم كان عنده عناق صغيرة تيس صغير فذبحها لهم، فأكلوا من التمر وأكلوا من البسر وشربوا من الماء وأكلوا من اللحم. فقال خرجتم وأنتم جوعى وعدتم وأنتم قد شبعتم، والذي نفسي بيده لتسألن يوم القيامة عن هذا النعيم. إيش أكلوا؟ نحن ناكل في كل وجبة لحم ودجاج وطير وسمك ورز، وإذا تعشينا قلنا إيش نفطر، وإذا أفطرنا قلنا إيش نتغدى، من نعمة الله سبحانه وتعالى علينا. ولذلك أيها الأحبة تحتاج هذه النعم إلى شكر المنعم سبحانه جل في علاه، فهو الذي أنعم وهو الذي أعطى وهو الذي سبحانه وتعالى أنعم علينا بهذه النعم. لكن هذه النعم تحتاج إلى شكر، والشكر لا يكفي فقط أن تقول الحمد لله والشكر لله، هذا نعمة أنك تقول هذا الكلام، وهذا من يعني أنك ترد الجميل إلى الله سبحانه وتعالى فتحمد الله عليه وتشكره على هذه النعم. لكن أيضا أن نستخدم جوارحنا في طاعة الله تبارك وتعالى، نصلي ونصوم ونغض أبصارنا ونعمل بطاعة الله سبحانه وتعالى، هذا هو الشكر. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم ممن يتدبر ويتأمل كلام الله سبحانه وتعالى. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من عباده الصالحين، وأن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أسأله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ولكم، وأن يصلح لنا ولكم النية والذرية. أسأله سبحانه وتعالى كما جمعنا وإياكم في هذا البيت الطيب المبارك أن يجمعنا وإياكم في الفردوس الأعلى في دار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.